وحشتيني يا وانجي. بس بقى يا علي بتكسف. ما تتصوريش انا اتعذبت قد ايه من غيرك. وانا كمان يا علي، وانا كمان. قضيت ايام صعبه. نسوان نسوان نسوان. نعم قصدي تعبان تعبان تعبان. وانا كمان يا علي، وانا كمان. علي شيلني. نعم شيلني يا علي. طول عمري نفسي ليلة تخلتي جوزي يشيلني. ما أنا حبيبتي شلتك من 13 سنة لما اتجوزنا خلاص. لا يا علي ما شلتنيش، أنت ساعتها قلت لي عندي اللومباجو يا إنجي. وإيه اللي اتغير؟ ما هو أنا علي واللومباجو أهو. لا بقى يا علي، أنت بتستهبل وما كانش عندك لومباجو ولا عندك لومباجو دلوقتي. خسارة في إيه يا علي؟ لا هو خسارة ليا، قصدي أنا حيلي مهدود يا إنجي. يا سلام، أمال فين العضلات اللي كنت عاملها؟ راحت فين؟ دي كانت سيليكون وفست. كده يا علي يعني مش عايز تحقق لي حلمي؟ لا حبيبتي معاش ولا كان. قوينا يا رب. يلا يا علي يلا. يا عدوي. برافو يا لولو، لف بيا بقى. نعم الف بيكي فين؟ لف بيا الاوضه. ليه؟ نفسي ادوخ في ايدك يا علي. ولا ذنبي ايه دوخيني معاكي؟ في ايديك اوعى تهد جبال، في ايديك اوعى وعليك صبر وطولة بال، وعينيك حلوة. يا جنبي. يا ضهري. اخس عليك يا علي، في ايه انت بترمي شوال بطاطس؟ معلش يا حبيبتي ما قصدتش. حصل خير يا علي، بس فين الحنيه بتاعت زمان يا علي؟ فين؟ موجوده. ايه ده يا علي، ايه اللي بتعمله ده؟ ايه بغير هدومي يا حبيبتي، فيها ايه يعني؟ لا يا حبيبي راي شعوري، انا بتكسف. نو لولا يا جننت الظاهر ولا ايه؟ فاكره نفسها عروسه بجد؟ الرجالة كده طول ما الست مش في ايديهم الرومانسية تخر منهم، ولما الست تكون في ايديهم ما يخرش منهم غير القرف والجليطة. ده انا قلت لما هلبس له فستان الفرح من تاني وارجع رومانسية هيرجع رومانسي هو كمان. قالوا لي لما تدلعيه هيدلعك يا انشي. اديني دلعته وغنت له، شالني ورماني كسر عظمي. يا عظمي مفيش فايدة فيك يا علي، مفيش فايدة. انجي انجي خلصتي؟ ايه يا علي معقوله لحقت وحشتك؟ استنى شويه مش كده. طب اطلعي بسرعه عشان مزنوقه يا انجي. مزنوق؟ لا يا علي لسه ما غيرتش هدومي. طب اداري في اي حته عشان هعملها على روحي. حاضر يا علي، امسك نفسك مش عايز امسح النهارده. خلاص يا انجي خليكي. والله لولا العيال والعشره اللي بينا يا علي ما كنت ارجع للعيشه دي لحظه. يا مامي ده انت ناقص تشفطني بمناخيرك. يباركولي على ايه؟ يجوا يشوفوا الحفلة اللي انا فيها؟ علي فرحان باللحمية عامل حفلة بمناخيره.